هذا ولا تيخلق، هو طبعا كيخلق مشاكل، لان من هذه سنوات يعني تيقولوا لنا عدد كبير من الخبراء بانه يعني اكبر سبب كيوصل الطلاق في رفوف المحاكم، هذوك يعني les dossiers ديال الطلاق، اغلبهم تيكون المشكل هو المال واداره المال في وسط العلاقة الزوجيه. لكن اليوم الحديث ديال الشباب في المواقع التواصل الاجتماعي على المال وعلى كيفاش ان خصنا نديروا النص بالنص، وشنو انتظارات الزوج، شنو انتظارات الزوجه، مسائل اللي شوية خدت واحد المنحى اللي ما تيلعبش يعني في الصالح ديال الزواج وفي ديال الاسره. لذلك اليوم بغينا نتكلموا على هذا الموضوع هذا مع واحد السيدة اللي متخصصة كيتسموا les love coach، ما عرفتش كيفاش نقولها بالعربيه. السيدة نوال العلمي، مرحبا بك. Merci infiniment. مرحبا، وانك لبيتي الدعوة هكذا، يعني نقول على غفله. شكرا لاله عزيزه. Voilà، وهذا باش منها نتعرفوا عليك لاله نوال، وكذلك نقتسموا مع الناس موضوع هكذا اللي تيهمهم تقريبا كاملين. يعني ملي كنهضروا على الحياة الزوجية وكنهضروا على العلاقات وكنهضروا على الاسره، هذا الشيء تيهم اي واحد فينا، صغير شانو ولا كبير شانو، كما تيقولوا، ياك ولا لا؟ يعني احنا كلنا منبثقين على علاقة ما بين رجل وامراه، ما كاينش شي انسان على وجه الارض ما جاش من علاقة ما بين رجل وامراه. هذيك العلاقة يا كتكون الثمار ديالها فقط هذاك الشخص وصافي، يا كتكون الثمار ديالها اسره واجيال واجيال وفكر كذلك كينتقل من جيل الى جيل. لذلك هذا الموضوع هذا ديال المال من المواضيع اللي دائما الاخصائيين تيحثوا على الحديث فيها قبل الزواج، ياك؟ تيقول لك لا، خصكم تهضروا على التدبير المالي ديال الاسره، خصكم تهضروا على كيفاش غادي نديروا بانكم مثلا تساعدوا بعضكم على بناء الاسره، على الاستجابة لحاجياتها، الى غير ذلك. اليوم تنشوفوا الامر خدا واحد، شنو نقول لك، بزاف ديال الشعب اللي ماشي دائما في صالح le couple وماشي دائما في صالح الاسرة المغربيه، ياك ولا لا؟ الله يعطيك الصحة لاله عزيزه. بداية غنعرفكم بنفسي، مع coach نوال العلمي. Donc انا coach accréditée متخصصة في العلاقات الزوجية وفي le bien-être relationnel. انا عيني قريت هذيك love coach عجبتني. On a besoin d'amour dans cette société، وفي الحياة هكذا خاصنا الناس اللي يذكرونا بالاهميه ديال الحب، والحب بالمعنى السامي ديالو. بالمعنى يعني ماشي فقط الراقي. Voilà، ماشي غير بالمعنى charnel ولا المعنى ديال une amourette de vacances وغادي دوز. الحب بالمعنى السامي ديالو من الاسس ديال غادي نقولوا ديال ثبات الاسرة وثبات ديال المجتمع. Exactement. علاش انا اختاريت هذا le sujet بالضبط؟ Parce que حتى انا كيف جميع المغربيات، انا زوجه، انا ام، مارست l'entrepreneuriat واحد 25 عام وفهمت ان l'enjeu، oui، je gère une entreprise familiale، et l'enjeu ديال المال في le couple شي حاجة اللي هي très délicate، on va dire. يعني فيها تابوهات بزاف. Exactement. واليوم غادي نبسطوها، عندنا واحد شوية هاد المكانه، غادي نبسط ال concept باش ان شاء الله جميع المستمعين يستافدوا. يعرفونا علاش تنهضر. Très bien. Alors pour démarrer، غادي نبسط لك le schéma، هو بحال un triangle، ياك؟ اللي هو فيه واحد ثلاثة ديال الجوانب اللي غادي نشوفوهم اليوم، واللي ملي علاش كنقول لك triangle؟ لانهم متمسكين ببعضياتهم. هما اللي غادي يكونوا لينا الاساس، هو le noyau باش غادي نبداو. هذاك le noyau فيه ثلاثة د الحويجات. شنو هما؟ اول حاجة هي علاقتي مع المال انا كشخص. يعني انا قبل ما نكون en couple. Exactement. وهذه هي الغلط اللي تنديرو، ما كنكونش عارف علاقتي انا مع المال وتنجي تنبدا في un couple. اول حاجة خصني نخدم على علاقتي انا مع المال، والاخر حتى هو، الطرف الاخر حتى هو خصو يكون عارف علاقته مع المال. هادو les business coachs كلهم كيحثوا على المساله، تيقول لك من le b.a.-ba ديال هذا المجال انك تصلح العلاقة ديالك مع المال. هما من les sujets اللي ما تنهضروش فيهم exactement، وما فيها بس نبسطوا، لان شي حاجة اللي هي عادية جدا. نعرف راسي انا علاقتي مع المال شنو هي، et نت aligner معاه، يعني oui، انا راني هكا مع المال et je suis OK. من بعد هي اللي غنبني عليها في علاقتي مع الزوج. يعني ملي غادي نتلاقى انا وهذاك الزوج، هذاك الشريك، غادي نقول له انا ها شنو عندي وانت ها شنو عندك، وبه نبنيو واحد الشراكه، d'accord؟ Donc انت شنو هادي تجيب في علاقتك مع المال وانا شنو هادي نجيب. هادشي bien sûr كله غادي ن détailler. وثالث حاجة اللي هو في le triangle اللي هو مهم بزاف هو العمل. حنا هضرنا دابا على المال، maintenant العمل. ملي كتقولي العمل، حيت كاين عمل وكاين عمل. واش العمل le job اللي تيكون عند كل واحد باش يقدر يعيل الاسره، ولا العمل اللي كنشتغلوا ensemble داخل الاسرة باش نبنيوها؟ لا، تنهضر على العمل qui va générer l'argent. اه، c'est ça. يعني داك ال proverbe اللي تيقول لك est-ce qu'on vit pour travailler ولا on travaille pour vivre. d'accord، يعني العمل اللي تيكون déjà الانسان قبل ما يدخل في هذيك العلاقة الزوجية تيكون ربما عنده عمل ولا شي حاجه. حيت دابا حنا تنهضروا على le couple، ولا بغينا نعرفوا les statistiques ديال الطلاق aujourd'hui، وانت عرفتي هاد المعطيات جداد دابا ديال المدونة الى اخره، كاين 56% ديال les demandes de divorce، طلب الطلاق، سببه المال. هو voilà le litige على الفلوس. وملي تجي وهذا le litige على الفلوس، ملي تيجيو le couple، ماشي هو السبب الاول اللي تيعطيوك. تجي تقول لك مثلا كاين عنف، كاين واحد la communication violente، كيعايرني ولا تيقلقني ولا هذا، كاين مشاكل، كاين. ملي كتجي تقلب تقلب تقلب، حنا en tant que coach et on accompagne justement les femmes في ذاك ال processus de divorce، تلقاو ان السبب الحقيقي الحقيقي، بما انه طابو، يعني هو اخر حاجة يهضروا عليه. voilà. عندك هي c'est vrai que depuis هذه سنوات وكاين des statistiques اللي تيجيو وتيجيبهم بزاف الاخصائيين النفسيين، وخاصة اللي بحال هكذا اللي مكلفين ب les couples، تيقول لك voilà السبب الاول هو المال، السبب الثاني هو العلاقة الجنسيه. جوج ديال الحوايج اللي كتعتبروا من الطابوهات ما تنتكلموش عليهم. هذه كتوصل الناس للطلاق وتيعمروا فوق منا بزاف ديال المشاكل وحده اخرى. c'est logique، منين ما تتكونش هذه العلاقة سليمة راه كتخلق مشاكل اخرى اللي تيقدر الانسان ما تيقدرش يعبر عليها وعلى الغضب ديالو فيها، donc ça fait un cumul وكيولي يبان لك واحد جبل ديال المشاكل. حنا الاسرة غنقولوا حنا واحد المجتمع اللي هو اسلامي ديني، العلاقات الجنسية ونقولوا محافظ bien sûr، العلاقات الجنسية difficile de les entamer avant، نقدروا نقولوا من بعد il faut en discuter، ولكن المال من الاحسن من الاول. d'accord، من الاحسن من الاول، ولكن داك من الاول راه c'est un système. انا غادي نشرح لك. اولا ملي كنقول علاقتي انا مع المال، انا كشخص، كاينين بزاف تاع les profils، غنبسطو نقول لكم بالدارجة باش تفهميهم. كاين داك الاول اللي حتى ريال ما تيزهق، داك اللي حنا تنسميوه داك السقرام. بخيل. سميه انت بخيل، هو راه ماشي بخيل، هو c'est un profil علاقته مع المال هو انه كيجيب المال وتيخبيه. هي بخيل؟ لا. لا. هو تيجيب المال. شنو بخيل؟ دابا بخيل c'est un jugement، حكمتي عليه. اه OK. دابا حنا ما نحكموش على الناس. c'est vrai que sans parler du jugement، من تنقولوا une personne اش كنسمع un avare، avare، l'avarice هي البخل، هي انني ما تنخرجش الفلوس، ما تنسخاش بهم، c'est ça. انا متفقه معاك، غير انا en tant que coach ما كنستعملش بخيل. برافو عليك، مزيان كنتعلموا منك. d'accord، excellent. غادي نسميوها علاقته مع المال هو انه واحد الشخص تيحب المال بطريقة انه كيبغي يجمعو عنده. يجمعو ما يخرجوش. وما تيخرجوش، شكرا. يا سلام. هذاك هو il est OK avec ça، d'accord. وشحال من profil غادي تلاقاي به، مثلا بغيتي تزوجي غتلقاي واحد الشخص تيربح مزيان، مسك عليه الله، ولكن كيف كنقولوا حنا فلوسه ما باينينش عليه. شحال من مرة كتغضب هذه القضية ولا كتقلقها، ولكن il faut l'accepter، c'est un profil، ما عمرنا ما حنا ما نبدلوه. D'accord. بلاتي، qu'est-ce qu'il faut accepter؟ Le profil ولا il faut accepter d'être avec quelqu'un comme ça؟ لا. باش نكونوا واضحين. لا، دابا حنا قلنا حنا communiquer قبل، ça veut dire que ملي كنكون داخله على علاقة بحال هكا وعرفت هذاك le profil بحال هكا، est-ce que j'accepte؟ voilà، ou pas. d'accord، يعني منين عرفت الشخص كيفاش داير، واش نزيد نكمل معاه ولا نرجع لحالاتي؟ ça me convient ou pas؟ très bien. متفقين. وانا مازال غنزيد. voilà، حنا غنمشيو دقه دقه. انا غن détailler لك. بلاتي، مثلا حنا دابا كنهضروا على le profil ديال الراجل، ياك؟ هذا الرجل واش نفس مثلا اش غنسميو الحكم ولا نفس الملاحظة تنطبق على المراه؟ بطبيعه. انت دابا لانك خدمتي معاهم بجوج، c'est sûr. واش هاد الصفة هذه ديال كتدخل الفلوس وما كتخرجهاش كنلقاو عند المراه؟ علاش انا قلتها لك؟ لان في المجتمع المتداول، انا je vais garder بخيل حيت انا راهي le commun des mortels، انا هي كنتعلم. alors يعني كنسمعوا الناس تيقول لك هذاك بخيل ما نجلسش معاه، هذاك سقرا داير ليا في حياتي هذا. ما كنسمعوش مراه، c'est rare باش كتسمع مراة في un couple كيتشكى منها راجلها تيقول لك بخيله ولا هذا. واخا العزيزه، انت لا العزيزه، خليك غادا معايا بالمراحل. المرحلة الاولى علاقتي مع المال. رانا ساعه. بلاتي، هما كاينين اربعة les profils. d'accord. d'accord، باش نسهل عليك، كاين. هذاك اللي انت سميتيه سقرام وانا شنو تنسميه؟ البق ما يزهق، d'accord؟ وراه ماشي سقرام، هو علاقته مع المال وحبه للمال. هو انا واحد الشخص داير un coffre-fort في الدار وتيدخل فلوس وتيخبيهم. وغيموت غيخليهم. هو il est OK comme ça. Alors نقولوا profil واحد اخر. C'est un profil اللي كنسميوه plaisir. هذاك الانسان اللي هو تيعجبنا حنا كاملين، داك اللي كيجيب الفلوس، d'accord، كيخبي شوية ويخسر. كيخسر الشيء الاخر. D'accord. نقولوا يدو مثقوبه ولا شي حاجه. Non non non، لا، ما وصلناش ليدو مثقوبه. هذا اعتدال. هذا واحد الانسان تيدخل الفلوس وعنده تا هو ال coffre-fort في الدار، ولكن مثلا ملي غيجي الصيف تلقاه سافر مع وليداتو، ملي غيجي العيد غيكسي وليداتو، غيبانوا عليه، d'accord؟ D'accord، هذاك واحد الانسان اللي نقولوا متوازن. حنا كنسميوه plaisir، il se fait plaisir. D'accord، يقدر هو مثلا durant tout le mois راه تيجمع تيجمع تيجمع، ولكن جات الحفلة تلقاه هذا، جات العراضه تلقاه كاين. ما تيبخلش على راسو ولا على الاسرة ديالو. Il se fait plaisir. هذا un profil plaisir، حتى هو زوين بحال كاع les profils الاخرين. كاين واحد ال profil اخر. Troisième. اييه، داك اللي جابو النهار يديه الليل. انا تنحاول دابا ما نقولوش بال français، تنقولوا الله عليك. داك اللي جابو النهار يديه الليل. مسكين. C'est quelqu'un اللي كيف باش جاو باش كيمشيو. Il peut gagner beaucoup، dépense beaucoup. يقدر يغاني شوية ويديبونسي شويه، المهم هو ديما ما عندوش. هو il a du plaisir ملي تيكون ال compte ديالو zéro. D'accord. Alors ملي كنقولوا ما عندوش، est-ce que هنا كنهضروا على un profil اللي quand même كيدخل الفلوس؟ حيت كاين اللي ما عندوش ولكن ما كيعرفش يربح الفلوس. مازال واحد اخر هو اللي ما غيدخلش الفلوس. Donc هنا كتهضري على شي واحد اللي كيربح الفلوس وتيعرف يجيب الفلوس ولكن ما كي ما كيباتوش. ما كيباتوش. هذاك ما عندوش coffre-fort في الدار. فهمتي؟ هذاك وتا ال compte ديالو اما ديما moins. Pourtant الا جيتي تشوف مثلا المدخول ديالو غتلقى واحد الشخص اللي كيدخل الفلوس. حنا دابا في ال profil الثالث، نزيدك الرابع. هو هذاك ال profil اللي ما تيحملش الفلوس، هو هذاك ال profil اللي هو ما باغيش الفلوس. هذاك اللي جالس في الدار ما خدامش، كتقول له خدم، تقول لك لا، الخدمة ما بغيتهاش. غتقول له سير دبر على راسك ولا هذا، غيقول لك ما بغيتش. ولكن ما بغاش. Alors ملي كنقول شي واحد ما كيحملش الفلوس، غنقول حتى شي واحد ما كيحملش les dépenses. واش هذا ما تيحملش الفلوس بعدا، الفلوس يجيبها. يجيبها. Voilà، ولكن لا، اللي ما كيحملش les dépenses هو ال profil الاول اللي كيجيبو ما تيخسرش. Mais هذا راه déjà باش يجيبهم هذا. لا بلاتي، باش ما نتغلطوش مع ثاني ربما profil اخر ولا هو هذا. واش هو شخص اللي ما كيديرش هو مجهود باش يجيب الفلوس ولكن تيبغي تخسر عليه الفلوس، تمشي المراة تجيب الفلوس، ديما تقداو هذا، donc هذاك الشخص هو هذا. اي، انا نشرح لك، هذاك الشخص ما باغيش الفلوس وتقدري ما تخسريش عليه. انا نشرح، ولكن il est OK. واحد الشخص اللي هو لاعب دور الضحية وديما ما عندوش وديما انا المسكينة وانا المظلمة وانا اللي ما عنديش. وهو il est OK comme ça. Donc هضرنا على اربعة les profils، وهاد les profils غادي نعطيهم لك في en mode زواج اشنو تيعطيو. Très bien. D'accord، حيت هذا هو الاول. واخ، دابا الزواج اشنو هو؟ الزواج كيف قلنا شراكه. وغنقولوا ميثاق غليظ، d'accord؟ Bien sûr. وانا غادي نرسمو لك بحال واحد الثمانيه. Donc دابا ها هو الزواج، c'est comme un 8، comme l'infini basculé، d'accord، en vertical. هو هذا، اعتبريه بحال واحد الشجيره، النص هاد الاولاني مدفون ما تنشوفوهش، وعندنا واحد النص اللي تنشوفو. بحال ال iceberg. Merci beaucoup، بحال ال iceberg. هذا هو la gestion d'argent، ادارة المال في le couple. بمعنى كاين un système binaire اللي العالم كله خدام به. خدام به. متفقين، كاين الشمس والقمر، كاين الظلام والليل. La même chose في الفلوس حيت الله داير اعتدال. ما جاش نكونوا كنا لاباس علينا وما جاش كنا فقراء، ما حنا عمرنا ما تنكونوها. وفي الميثاق الغليظ اللي هو زواج encore plus. وهنا في الناس خصهم يحلوا عينيهم مزيان. انت دابا بغيتي تقولي بسم الله وتشهدي الله سبحانه وتعالى في داك le contrat de mariage، d'accord؟ Donc النية شنو هي؟ غنبنيو شي حاجه. هذيك الحاجة اللي غتبنى ديما فيها المظلم وفيها النصف المضيء، كيف قلتي بحال l'iceberg. هنا فين كتجي la complémentarité du couple. وهنا خصنا نكونوا متفقين. انت واحد الشخص عزيزه عليا وعجبتيني اخلاقا وكداشي، وانا غادي نبغي نتزوج بك على سبيل المثال مثلا. وغادي نجيو النهار الاول خصنا نهضروا على المال، غادي نلقى ال profil ديالك انت حاجة وغيكون ال profil ديالي حاجة مختلف. خصنا نكونوا OK اننا نقبلوا بعضياتنا، نقبلوا الاختلاف. voilà، نقبلوا الاختلاف. نقبل انا اختلاف. يعني هذا y a pas de méchanceté، y a pas de jugement. Mais كنحطوا النقط على الحروف. ça veut dire، نبسطها لك اكثر، قلنا كاين واحد le profil plaisir وكاين واحد le profil كيجمع الفلوس مثلا. هادو ملي كن associer وهم، ما يمكنش انا تاع ال plaisir نطلب من الاخر اللي هو اللي تيجمع الفلوس ونقول له خسر عليا، ما عمرها ما غطرا وغنتخاصموا وغنساليو في الطلاق. par contre نقدر نقول له ولد الناس، انا وياك تجمعنا على الحلوة والمره، tout ce qui est plaisir ديال الاسرة ديالنا هنتكلف به انا، و tout ce qui est نجمعوا لدواير الزمان ونخبيو ونديروا علاش نرجعوا تكلف به انت. Maintenant on est OK، انت في ال profil ديالك فرحان وانا في ال profil ديالي فرحانه. انا je me fais plaisir de faire plaisir لوليداتي ولراجلي ونسافروا ونلبسوا وكذا شي، هو راه ما هيقدرش يديرها، ولا دارها غيبقى ينقر عليها، ولا دارها غادي يتمحن فيها راه نفسيا، parce que c'est un paradigme اللي très lourd à l'intérieur. اللي هذا باش يخرج الفلوس. باش يخرج وباش ي dépenser غيبان له ضايع الفلوس. غير باش نفهم واحد الحاجه، كاين فرق بين مثلا انك تتقبل هذا الامر الا كان هذا الشخص تيجمع الفلوس على قبل وليداته والاسرة ديالو والزوجة ديالو. دابا هادشي اللي ولينا تنقراو، علاش هضرت لك قبيلة على les réseaux sociaux، تتلقاي كاين واحد النوع ديال الانانيه، ان الشخص كيجمع الفلوس لراسو وان المراة كتجمع الفلوس لراسها وخايفين من بعضياتهم. وانتم كيفاش انتم مزوجين وغدوزوا حياتكم مع بعضكم، واحد خايف من الاخر، وواحد يعني حتى المنطق ديال الزواج تبدل كنظن بسبب هذه المشاكل هذه اللي كاينه. عاد ناهيك على المشاكل اللي كتكون وديال les chèques وديال هذه الامور هذه كلها. et donc واش المفهوم الزواج يعني شنو دخل فيه تا ولا داير بحال هكذا؟ ماشي تا انانية غادي نسميوها، غنسميو une sorte de، comment dire، انعدام الثقه. وما يمكنش انت واحد الشخص كتشارك انت وياه الفراش، تنوض في الصباح تلقاه ناعس حداك وخايف منه ولا ياخذ لك فلوسك ولا انت هي غتاخذ لك فلوسك ولا هذا. شنو وقع في الزواج باش ولا هذا الشيء كاين؟ Exactement، انت دابا تبارك الله السؤال ديالك راه فيه الاجابة كلها. حيت c'est une réflexion. هنا غنرجعوا للنيه. شوف، انا في الاول فاش هضرت معاك شنو قلت لك؟ قلت لك ميثاق غليظ اللي تنشهدوا فيه سيدي ربي avant de démarrer. Maintenant تنهضروا على واحد جوج الناس النية ديالهم يبنيو. C'est ça. Donc حنا نيتنا نبنيو، غير chacun à sa façon، ياك؟ انا نضرب ال marteau وانت جلج مورايا. C'est ça، exactement. C'est dans ce D'ailleurs هذا هو الهدف. مثلا حنا كنقولوا واحد الانسان كيجمع الفلوس في الصغر ديالو باش النهار غادي يدير اسره يلقاهم، donc علاش غادي يبقى خايف؟ حنا دابا تنلقاو مثلا على سبيل المثال غنقولوا ان الراجل، كنشوفوا هذا le scénario هو اللي كنشوفوا بزاف، mais y en a d'autres. غنلقاو ان الراجل مثلا engagé في الدويره وفي داك الشيء اللي هو هذا، ولكن les dépenses الاخرين ما غيديرهمش، ماشي حيت هو ما بغاش par méchanceté، parce que علاقته مع المال لا تسمح له. شي ملي غير كتفهمي هادي كترتاحي، كتقولي oui، c'est OK. D'accord، mais تقولي حوايج اخرين ما يديرهمش. يعني pas par méchanceté، ماشي حيت ما تيحملنيش وما تيحملش وليداتو. ولكن بلاتي، ما كيديرهمش، واش هما اللي كيتعتبروا اساسيات اللي خصهم يكونوا في الحياة ديال هذوك الوليدات وديك الزوجه، واللي كيخص الا ما دارهمش هما غاتمشي الزوجة هي خصها تقلب على الفلوس باش ديرهم، او لا الا ما داروهمش صافي زعما كتعتبر من الكماليات؟ راه c'est différent. Bien sûr c'est différent. حنا كنهضروا على complémentarité. نقدر نكون انا من ال profil اللي ما كنبغيش الفلوس، انا نعطيك واحد اخر. واخا انا ما دخلش. كاين ال profil اللي ما تيبغيش الفلوس. D'accord، ما تيبغيش تقولي يدير مجهود باش يجيبهم. شوفي، ما C'est différent. C'est quelqu'un اللي كنسميوه le repousseur. Le repousseur des opportunités. C'est ما كيبغيهمش، كيحس كيشمهم جايين. وشنو بغا؟ تيمرض، تيدفع certificat médical وما تيمشيش لذاك l'entretien d'embauche. Eh ben. C'est un profil. دابا هذاك ملي غنبغيو نزوجوه، و surtout لا كان راجل، مازال لا كانت مرا غنسميوها جالسة في الدار وراجلها يصرف عليها. اي، c'est ça. ولكن ملي غيكون راجل خصو يلقى ديك لاله ومولاتي اللي قاده بشغلها، اللي هو غيجلس في الدار، هو اللي غيبدا يدي الدراري والمدرسة ويجيبهم، وهي اللي هتمشي تخدم. y en a، غير حنا المجتمع ما كنقبلوش. علاش؟ حيت حنا حاطين واحد les stéréotypes وكنحاطينهم انهم هما la règle، or que non. C'est vrai، tu as raison. علاش؟ لانك انت من قبل وانت كتكلمي انا غادا معاك ب les stéréotypes، وانت لا، انت كتكلمي. يعني كتحطي كل واحد في بلاصتو بغض النظر على هذا راجل وهذا امراه. Et c'est vrai que حنا ملي تنتكلموا على الزواج، stéréotype ou pas، يعني le modèle ديال الزواج اللي عندنا حنا كبرنا به، وربما الاجيال اللي قبل منا واللي قبل منا واللي قبل منا، بانه القوامة للرجل وخاصة القوامة الماديه. وماشي فقط غير عندنا حنا كمسلمين، ولا كتلقاها في جميع المجتمعات. راه غتشوفي المجتمعات المحافظة الامريكيه، راه المحافظين اكثر منا حنايا في هذه المسالة هذه. الرجل هو اللي خصو يجيب كل شيء والمراة سبقتيني عزيزه اختي، هذه غنخليوها à la fin، c'est avec ça qu'on va clôturer، لان الله سبحانه وتعالى داير لنا un mode d'emploi الا تبعناه on va vivre. وهذه منين تكون عندك، voilà، d'accord، donc عندك هاد la clairvoyance وتيكون عندك هاد، comment dire، quand on a la chance اننا تيكون عندنا واحد القواعد اللي تنتبعوها، اللي déjà tracées من قبل وتنمشيو عليها، وعندنا des modèles في مجتمعنا وفي عائلتنا. مثلا شفنا والدينا نجح الزواج ديالهم، شفنا في الاسرة ديالنا نجح الزواج ديالهم بهذا ال modèle، c'est vrai que on veut le reproduire، mais ماشي دائما le cas. ولكن حنا دابا راه كنعيش واحد العصر اللي كلشي تخربق فيه، les réseaux sociaux اللي كاين بالنسبة لهم. دابا كتلقاي شباب شنو هي اهم حاجة عنده في الزواج؟ هي يطلع في العماريه، c'est هي ال mariage، وهي نجيب la maquilleuse و make-up artiste ونجيب هذا، وما كيفكروش حتى في 3 ايام من بعد الزواج. هذا malheureusement ما بقيناش عرفنا يعني شنو هو المفهوم ديال الزواج الحقيقي وشنو هو هذا. عطاتنا واحد اربعة ديال les profils، اربعة ديال الانماط ديال الشخصية في تعاملها مع المال للرجال، ياك؟ ولا اللي هم بجوج، ياك انا ولا صافي؟ انا لا، انا مشى بالي غير مع الرجال. لان علاش؟ كيف ما قلت لك قبيله، احنا عندنا le stéréotype بان المال وكل ما هو مداخيل ماليه، اول مسؤول عليها في العلاقة الزوجية وفي الاسرة وفي البيت هو الرجل، يعني سواء كان زوج او اب او حتى بعض المرات غير اخ، تتلقاي الاسرة معوله عليه باش يدخل المال. Et donc يعني هاد الشيء اللي جايبين معنا حنايا كفكر وكبرنا به وتربينا به، ربما تاثر على تعامل هذا التعامل ديال اليوم ديال الازواج مع المال، مع المداخيل، رغم ان النساء اليوم عندهم القدرة انهم يوفروا كل الحاجيات المادية للاسره. هذه هي الجملة اللي تنسمعوها dernièrement، surtout دابا les réseaux sociaux وديك الشيء، وهي جملة ما زويناش ونردوا بالنا. شحال من وحده تقول لك هذا الراجل اش غيزيدني وانا عندي الدار وعندي الطوموبيل وعندي ال salaire ودرت وليداتي et je suis très bien، هو اش غيزيدني كاع؟ C'est vrai que هذه كنسمعوها بزاف maintenant. علاش؟ لان حنا في المعتقدات عندنا تربينا على اساس ان هذاك الراجل هو اللي خصو يغطي جميع الماديات. Donc une fois que دخلت انا كامرا وليت خديت le rôle ديالو justement، وليت كنغطي الماديات، ولا تيبان لي هو اش غيزيد؟ اش غيزيدني؟ الغلط الاول هو انك انت اللي خديتي الدور ديالو. الا جينا نقولوا ان الراجل هو الدور ديالو الاساسي هو تغطيه حاجيات المادية ديال الاسره، donc انت راكي انت tu interviens في le processus ديالو هو. هذه اولا. ومني غنهضروا معاها على الواجبات ديالها هي، غنلقاوها مقصرة فيهم، tout à fait normal. دابا نبقاو في علاقتنا مع المال ونقولوا واخا نحيدوا هذا المعتقد ديال ان الراجل هو اللي خصو، حنا نهضروا على اننا حنا couple وحنا مشاركين، d'accord؟ حيت نقدر نعطيك واحد المثال بسيط جدا ولكن هو راه عميق في العمق. خديتي واحد الراجل كان تبارك الله قايم شغله وتيجيب لك كل شيء، داكشي اللي احتاجيتيه انت وليداتك. واحد النهار وشاءت الاقدار انه دار واحد الحادثه، واحد الحادثة اللي حبساته على العمل، ولا واحد الشخص مثلا اللي هو عنده واحد الاعاقة اللي هي ما كتسمحلوش انه يخدم، وانت بنت الناس عندك معاه الوليدات وما شفتي منه غير الخير. واش غنرجعوا نقولوا ايوا اش هيزيدني كاع؟ هنا فين كنهضر انا على النية اللي دخلنا بها النهار الاول في الزواج. شفتي ملي تنقول لك le bien-être relationnel، c'est quelque chose de très profond. نرجع l'intention من الاول، انا اشنو كندير؟ انا راه تنبني، كيف قلت لك، ملي كنكون كنبني on est deux à construire. C'est ça، ماشي وكان وحنا المغاربة تنقول لك اللي تقالت عليك خفافت عليا. Exactement. Donc هنا فين تتبان. Maintenant هذاك راه ولد الناس، نحكموا على الاخلاق ديالو، نحكموا على les valeurs ديالو، نحكموا على المعدن ديالو، OK. ولكن في علاقته مع المال ما غنحكمش، soit j'accepte soit j'accepte pas. صافي. مني هضرنا على les profils. الا سمحتي لي، كتوقع مثلا voilà، elle accepte au début و avec انت دابا راكي ب l'expérience مع الناس، الناس ما تيتبدلوش. اللي ملي كنهضروا على نمط ديال الشخصية راه ماشي شي حاجة اللي كتبدل، يعني يقدر نقولوا الانسان يتاقلم ويساير ولا، ولكن ماشي يتبدل، impossible. Et donc هنا كتقبل في الاول، حتى واحد النهار كتصطدم بالواقع، ولا داكشي ما كيعجبهاش، ولا فرحانة هي بالعرس وصافي، ملي كتمشي للحقيقة هادشي تنسمعوه في les couples، وكانوا عندي بزاف ديال les clientes اللي تتقول لك لا، ما كانش هكا النهار الاول. OK. OK، ما كانش هكا النهار الاول، تبدل عليا. شنو معنيتها هادي؟ Alors معنيتها اولا انها ما خدموش، ما كانش واحد la communication، ما خدموش على ال profil. Communication واضحه. واضحة جدا ومبازي على هذا الشيء اللي هو scientifique. هذاك السيد شنو علاقته مع المال؟ لا، ولكن ماشي كل شيء غادي يعرف هذا الشيء scientifique. ايوا راه هنا فين جينا حنا les coachs وكنقولوا الناس الله يجازيكم بخير، consultez des coachs pour faire واحد le diagnostic وعرف راسك شكون انت، ولا جيو en couple وندير لكم un diagnostic وتعرفوا راسكم شكون. ولكن اجي نقول لك واحد الحاجه، زعما باش نكونوا واقعيين، حنا راه مجتمع فيه، bon، الا هضرنا غير حنا في المغرب مثلا، راه اكثر من 36 مليون مغربي، ياك ولا لا؟ واش هاد الناس كلهم اللي غاديين يتزوجوا؟ ما تنساش لان les coachs في المجال ديال ال coaching الاراء تختلف، ce sont des écoles، يعني بحال دابا ربما انت l'école ديالتك كتعطي هاد الانماط ديال الشخصيه، غادي نجيبوا un coach اخر غادي يهضر على المسائل بشكل هو مختلف. وفي العالم كامل، ماشي عندنا غير في المغرب. يا ربي يهضروا باي école بغيتي. Justement، لا، وعندنا الناس مجال. عندنا الناس في الباديه، عندنا الناس في المناطق اللي هي بعيدة اللي ما عندهمش les coachs، اللي كاين عندنا الناس اللي ما كيامنوش كاع بهادشي ديال les coachs. عندنا يعني خصنا حتى حنا نتقبلوا المجتمع باختلافاته. كيفاش نديروا مثلا؟ حيت هنا منين كتجيبوا un sujet وغادي نهضروا عليه في la radio، c'est pour dire aux gens que كاينين des possibilités في الاسره، كاين بعض الحوايج اللي خصهم يتغيروا مثلا في الفكر ديال واحد الاسرة باش نجيبوا جيل اللي هو يعني متقبل راسو، عنده moins de problèmes، ما عندوش مشاكل كثيره، وحتى الا ما مشاش شاف un coach، voilà ce qu'il faut faire، voilà ce qu'il faut faire. مثلا شنو يتغير في الفكر ديالنا كمجتمع في الاسر ديالنا باش ما نوصلوش لهاد المشاكل هكذا؟ احنا واحد المجتمع كنسمعوا بزاف من l'extérieur. L'extérieur، exactement. D'accord. دابا وحده كتقول لك راجلي تبدل عليا، لا، راه النهار الاول ما خديتوش بحال هكذا. واخا، شنو تبدل؟ راه ما تبدلش هو، راه تبدل المعطيات. النهار الاول كنتي غير انت وياه، من بعد جاو des enfants à charge، جاو des écoles، جات كثر الحمل. Voilà، كثر الحمل. يمكن النهار الاول كان كيبان لك سخي لان كنتي غير انت وياه، après هذاك السخاوه ديالو لا، راه c'était pas ça ce que tu imaginais. راه عنده هو واحد les paradigmes اللي حابسينو، اللي مبلوكينو. غنقدروا نقلبوا في le passé ديالو، غنلقاوها جاية عنده من شي حاجه. قلتي transgénérationnel. Voilà، في transgénérationnel كتكون جايبه شي حاجة في l'enfance، كتكون des paradigmes اللي جايباهم معاك انت ولا هو، ما نكونوش واعيين بهم، d'accord؟ اللي كيعطيك واحد la limite، كتقولي لا، انا لا فت هاد القدر، اكثر من هكا في ال compte bancaire ديالي لا، ما يمكنش. ما تنقبلوش. علاش؟ لان غنتخلع. Voilà، لان طرات في العائلة ديالي une faillite ولا C'est ça. ولا كاين كتلقاي بعض الاعتقادات، هذاك غني صافي، هذاك راه خدا الفلوس بواحد الشكل ماشي. كاين واحد الاعتقاد اخر، راجلي غيدير لاباس ويتزوج عليا. C'est ça justement. كنولي ما عمرني ما كنخليه يربي الريش، حيت هو الا مشى تدار لاباس غيتزوج عليا. تنسمعوا هاد الهضرة هادي، فهمتوا اش قلت لك؟ حنا مش يتزوج عليك، يتزوج عليك، درتي لاباس ولا ما دارش لاباس. حنا كنسمعوا بزاف، فهمتي، de l'extérieur، ce qui fait كتبقى حاضيه معاه فين كيمشيو فلوسو، لا كيخسر على شي وحده، alors que هو علاقته مع المال غير plaisir، هو il est plaisir. Ce qui fait انت خص تكوني مطوره كزوجه. مني راجلي علاقته مع المال plaisir، وانا وحده منهم اللي كنهضر معاك اليوم، ويمكن راجلي كيسمعني، راجلي il aime se faire plaisir، d'accord، j'accepte، I am OK. وانت ما انت هضرتي على راجلك، انت اللي بغيتي تهضري على راسك. Donc لا لا، جا السؤال. اش قلت لك قبيلة في le couple، من الاحسن ما نكونوش بحال بحال. الا جينا كنا نكونوا plaisir، ياك، c'est bien. C'est vrai. D'accord, ولكن الحياة ما بغاتش هكاك، بغات واحد التوازن. وهي la plupart des couples تتلقايهم مختلفين، ما كيتشابهوش. راه شحال من مرة تنشوفوا تتقول كيفاش هذاك مجوج بهذيك ولا كيفاش هذا هذه. ولكن فهموا انهم راهم كيكملوا بعضياتهم. يعني حنا ماشي هما ماشي كيكملوا في بعضياتهم على يعني بمعنى ان الانسان يعني كل واحد ناقص، وانما voilà باش يقدروا يمشيو في هذيك المؤسسة اللي هي الاسره، هذاك عنده بعض الحوايج اللي الشخص الاخر كيساعدوا عليهم et vice versa، فهمتي؟ داك اللي كيكون par exemple plaisir ملي غتقريه انت، الا كنتي profil avare اللي سميناه قبيله، هيبان لك كيبرطق الفلوس. هو غيشوفك ب profil تاع انت سقرامه. حنا كنبداو في les jugements. C'est ça. Alors لا، حنا que couple on se juge pas. انت عارفك اراجلي، انت profil كداشي وانا كداشي، donc في les besoins ديالنا ديال الاسرة انت تكلف بهادي وانا غنتكلف بهادي. انت اللي هو partie plaisir، سفرنا وخرجنا وخسر علينا tout ce qui est plaisir، I am OK, d'accord. Et بالنسبة ليا انا راه تكامل، وانا ماشي انا غندير la même chose. ماشي انت تخلص ال resto اليوم نخلصو انا غدا. C'est ça. هادشي وليتي كتسمعي، يلاه d'ailleurs قريت شي حاجة بحال هكذا بانه voilà ملي كيخرجوا لل restaurant مراتو انت خلصي وانا نخلص، ولا انا خلصت هاد المرة وانت تخلصي المرة الجايه. انا bon, j'ai lu pire que ça و je me demande des fois وقيلا كيتم بعض المرات اختلاق بعض القصص غير يعني باش هكذا للمتعه، voilà الواحد ملاهي voilà بالقصص، بانه مثلا un couple غادي يسافروا، كل واحد يخلص على راسو ال billet d'avion، كل واحد يخلص على راسو l'hôtel، هما غيمشيو le même hôtel. انا كنعتبرها بداية النهايه. C'est ça. علاش؟ التسويق لهذا النوع ديال الافكار في انترنت، واش كيبان لك كياثر على الحياة الزوجية دابا؟ هاد les jeunes filles دابا اللي طالعين ومازال يلاه غيدخلوا التجارب ديال الزواج وهذا، واش كتظني انهم تيشوفوا هاد الامور بهاد؟ انا نعطيك جوج الاسئلة ونخليك تجاوبي لان قربنا نختموا déjà ça. واش هاد الشيء كياثر على المفهوم ديال الزواج وغيأثر عليه مستقبلا؟ Et deuxième chose، شنو المبدا واشنو اللي خصو يكون؟ حيت اليوم عاوتاني ولينا كنسمعوا ان المراة تقول لك لا ودير فلوسك وديري فلوسك تحت منك وما كتعرفي الوقت شنو تجيب وغادي تلقي راسك على الداس. وهذا الرجل كذلك، ما كاين كتلقاي des couples واحد ما عارف الاخر شنو عنده كممتلكات وكمال في مثلا في les comptes bancaires وداك الشيء. واش هذا عادي ولا شنو هو العادي مثلا؟ شنو هو العادي وشنو هو اللي خصو يكون؟ ولا il faut de tout، خصنا شوية هكا وشوية هكا؟ لاله عزيزه، كنهضروا على شريك حياه. C'est ça. ما كنهضروش على دقه فيا ودقة فيك. Exactement. الا كنهضروا على شريك حياة ودايرين وليدات ensemble، يعني كنهضروا على بناء علاقه. الله يجازيك بخير. راه الا بعدنا على voilà، شكرا، الا بعدنا على النية باش دخلت النهار الاول راني c'est pas bien، c'est pas bien. راه كيف قلت لك بداية النهايه. بزاف تيبداو هكا من البدايه، هكا يعني داخل بسوء النية وداخل هو بالاحتياط. انا قلت لك بداية النهايه. غير هاد يعني التعديلات اللي ديال المدونه، المقترحات اللي كانت واللي مازال كنتظروا المخرجات ديالها من بعد، كيفاش خلقات واحد بزاف واحد النقاش justement على هذا الموضوع هذا ديال الاملاك والمال وهذا، يعني لدرجة انه المفهوم ديال الزواج وشنو هو الاساسي هو انهم غادي يدوزوا حياتهم مع بعضهم بالرزق اللي غادي يترزقوا فيه، يعني يترزقوا به بجوجهم مع الاسرة ديالهم، يا اما حتى يديموا الامانة امانتها ولا حتى صافي كيتفارقوا وسلام. Mais après المفاهيم تبدلات، ولا احتياط ولا ناري عندك ردي البال ياخذ لك فلوسك لان كتخلصي اكثر منه، هو كيخلص اكثر منك. واش oui كتشوفي هادشي كل نهار؟ كتعرفي la théorie ديال les pots de yaourt؟ اه، قوليها ليا. La théorie ديال pots de yaourt راه كاينه وغتلقايها في معروفة جدا. واحد الكاتبة كتبت كتاب كتقول لك pot de yaourt شنو هي؟ هي ان مول le grand salaire تيدير داكشي المهم اللي هو الدار والطوموبيل والى اخره، وكيدير des acquisitions اللي تيكونوا بسميتو، ومول le petit salaire، et généralement c'est la femme، كتخسر على اش؟ على بطاطا اليومي. Et cetera. C'est quelque chose اللي c'est des pots de yaourt à la fin. Voilà. Ça veut dire en cas de séparation هو تيمشي بالممتلكات وهي عندها les pots de yaourt خاويين كيف تنقولوا. C'est la théorie pot de yaourt. ايوا هادي راها ماشي هي ثقافتنا. نرجعوا، الله يجازيك. عطيني جملة واحدة باش نختموا لان خصنا نعطيو l'antenne، قولي لي. نختموا، نصفيو النيه، d'accord. وعلى نيتكم ترزقون. حنا كنهضروا دابا على المال اللي هو رزق. واش بغيتي ترزق باش؟ بداخل بشد ليا نقطع عليك؟ non، داخل بشراكه. نبقاو في هذه الشراكة ونصفيو النية pour avancer et pour que ça الله سبحانه وتعالى يبارك لنا. وان شاء الله مازال الموضوع. ان شاء الله، اكيد وغادي نتلاقاو. alors moi je fais une belle rencontre اليوم معك لاله. الله يجازيك بخير. شكرا بزاف، ميرسي، وشكرا انك لبيتي الدعوة هكذا يعني بشكل هو سريع. شكرا لك بزاف.